Donc, on continue sur la correction de l'examen de passage 2011, variante 7 ou la 3.1. Donc, qui nous donne l'exercice 1, d'abord, on dirait l'exercice 2. Donc, écrire un programme qui simule une caisse enregistreuse, la caisse, par exemple, un café ou un pâtissier ou le programme permettra à l'utilisateur d'entrer une série de prix des achats d'un client. يعني غتبقى تدخل كل مره البرودوي البري ديالو اللي شريتي et arrêter la lecture quand l'utilisateur entre 0 يدخل 0 غتسالي la lecture. Il affichera ensuite le montant total qui correspond à ses achats. يعني afficher la caisse البروغرام afficher شحال خصو يخلص 60 درهم 70 درهم ainsi de suite. Donc le programme permettra par la suite d'entrer la somme d'argent présentée par le client. Par exemple, le client غيعطيك 100 درهم باش يخلص et de calculer le montant qu'on doit lui remettre. Par exemple, 40 dirhams. Écrire en nombre de billets, هنا غيصعبوها. ما باغاكش تافيشي لي 40 درهم. باغاك تافيشي لي شحال من بيي باش تعاون هذاك مول لاكيس. لو كيسي تقول لي خصك تعطيه شحال من بيي et de pièces qui le constituent. De manière qu'on en utilisera un minimum, minimum تutiliser. بحال دابا راك ترجع لي 40 درهم هي جوج وراق ديال 20 درهم. ماشي تقول لي 40 درهم هي 40 بياسه ديال درهم. خصك دير لو مينيموم. كانت بحال دابا 30 درهم غتقول لي هي ورقه ديال 20 درهم زائد بياسه ديال 10 دراهم. Donc, soit d'utiliser les billets et pièces dans le sens décroissant de leur valeur. يعني دائما باكم عارفين من الكبير للصغير. هنا اكزومبل باش تفهموا مزيان. اكزومبل ديكزيكسيون غيدخل ليه كليون شنو شرا 12.20 4 دراهم 6.40 وزيرو باش يخرج. من بعد توتال اشا يقول لي هي 22,60 dirhams. Donc, montant présenté en dirham, le client va avoir 50 dirhams باش يخلصوا. Donc, شحال خصو يرجع لي 50 ناقص 22.60 هي montant à rendre هي 27.40 وغيقول لك 27.40 كيفاش غترجع لي؟ غترجع لي بيي ديال 20 درهم زائد بياسه ديال 5 دراهم زائد بياسه ديال 2 دراهم زائد 2 بياسات ديال 20 centimes par exemple. Donc, est-ce que vous avez compris? Donc, هذه مزيانه. Donc, كيفاش غنديروا لا سوليسيون ديال ليكزيرسيس رابيدمون؟ كالعاده غادي نشوفوا une proposition de solution d'un de mes stagiaires en C ونحولوها رابيدمون en Python. بسم الله. Très bien. Donc, اول حاجه هنا خدمنا بطابلو واخا ماشي ضروري طابلو صراحه. هنا نحيد الطابلو ماشي ضروري. طابلو ماشي ضروري. دونك عندنا هاد الطابلو غنحيدو بيان سور. دونك اول حاجه غنقول ليه entrer le montant en dirham و زيرو pour terminer. دوايل هاد دوايل قلنا كاينه في سي شارب ما كايناش في او سي ما كايناش في. غنرجعها باغ اكزومبل وايل غنرجعنا وايل هنا دار تي دو اي ديفيرون دو زيرو. انا غندير غير فاريابل ا بلا ما ندير تي دو اي. دونك ا ماشي ضروري نقرا داكشي في طابلو. ديفيرون دو زيرو سكانف انا ندير واحد ا الاول غنقرا هي الاولى قبل من وايل. ديما وايل راك قلتها لكم خصكم تقراو قبل منها ومن بعد من باش لا كونديسيون تمكنك تدخل. دونك غنقرا العدد الاول قبل منه. دونك فلوت انبوت. دونك فلوت انبوت نحيد هاد باش ندخل العدد الاول هنا. بيان سور هاد اللامات راه سي شارب هذا لي هاد اللامات. هاد اي بلس بلس لان كنا خدامين بالطابلو انا مبغيتش نخدم بالطابلو ما نضيعش الوقت في الطابلو ما عندي ما ندير به. هنا قريت ا الاولى شنو خصني ندير هذيك الا خصني اجوتيها في التوتال. غنحسب واحد التوتال وغنحسب فيه لا صوم باش نعرف شحال غيخلص. التوتال في الاول غنديرو بيان سور ايكال زيرو ضروري. بيان دونك التوتال كل مره غنزيد عليها هذيك ا ديالي جديده. وقبل ما نسالي الوايل شنو خصني ندير؟ خصني نقرا واحد الا واحده اخرى. هادو هنا قبل ما نسالي الوايل خصني نقرا واحد الا واحده اخرى صافي. دونك دابا غنبقى نقرا كل مره ندخل نزيد على التوتال نعاود نقرا واحد الا واحده اخرى. نقدر نقول ليه اونطري المونطون ولا بلا ما نقولها صافي ونعاود يرجع. ملي يدخل ليا زيرو غادي يخرج.
تري بيان. من بعد اش غادي نقول ليه؟ برينت، راه بغيت ترجع للسطر، ندير واحد برينت هنايا باش ترجع ليه السطر خاويه. واش غنقول ليه؟ لي مونطون، لو مونطون ديالك هو هذا، غنقول ليه هو التوتال. هذا الكومونتير في سي شارب في بيطون بحال هكا، مونطون دي دو نومبر ابخي لا فيرغول، وغنحيدو هادي ماشي مشكل. بغينا نديرو دو نومبر ابخي لا فيرغول، نورمالمون تنديرو فلوت فيرغول دو، ياك راه بقيت عاقل الشباب، وما علينا نخليوها بحال هكا. من بعد غنافيشيو ليه برينت لو مونطون بريزونتي اون ديغام. دونك هنا افيشيت ليه المونطون توتال، غنقول ليه دابا دخل باغ اكزومبل، هنا غنقول ليه المونطون اللي غتخلص هي 70 درهم، غنقول ليه دابا انت دخل لي الفلوس ديالك اللي غتعطيني، الصوم اللي غيدخل ليا سميت الفاريابل صوم كليون، غيدخل ليا باغ اكزومبل كالعاده فلوت انبوت، غيقول لي عطيني باغ اكزومبل 100 درهم ولا شي حاجه، ولا 200 درهم ولا 300 درهم ولا جو سي با شحال غيعطيني. انا خصني دابا نرجع ليه الصرف، باش غنرجع ليه الصرف غنعرف شحال الصرف اللي غنرجع. عندي واحد الفاريابل غيس تتساوي الصوم اللي عطاني هو ناقص التوتال اللي حسبت ليه. تري بيان. من بعد غنقول ليه ها هو الخلاص اللي غنرجع لك، دونك برينت لو مونطون اللي غنرجع لك شنو هو هذا لو ريست. وعاد غادي نافيشيه ليه بيان سور باش بعدد الاوراق. فنقول ليه راه كان هذاك لو ريست كبر من 200 درهم، حيدو نديرو دو بوان. دونك خصني نحسب شحال عدد الاوراق ديال 200 درهم، غندير واحد الفاريابل في ايكالا ريست sur 200. دونك في ايكالا ريست sur 200 باش نعرف عدد الاوراق ديال 200، وخصني ندير ليها الكاست نحولها لاونتي، ولا ندير ديفيزيون اونتيير باش يعطيني شحال من ورقه غادي نرجع ليه. صافي، ونافيشي داكشي اللي غنرجع ليه عدد الاوراق. دونك عدد الاوراق اللي غنرجع ليه هو هاد في ديال 200 درهم، غنقول ليه عدد الاوراق ديال 200 درهم هي هادي. صافي، وغندير ما ننساش خصني دابا داك الغاز ديالي، بويسكو دابا غنرجع ليه عدد الاوراق ديال 200 درهم، خصني نقص هذاك الغاز ديالي دابا. باغ اكزومبل راه رجعت ليه 100 درهم، بادون 200 درهم، كان عطاني 250 درهم، خصها تبقى 50 درهم. شنو خصني ندير؟ بادون، خصني ندير هذاك لو غيست نقص منه هذيك في عدد الاوراق ديال 200 درهم مضروبه في 200. دونك غيست موا ايكال، هادي غير كومونتير غندير ليه دياز. بيان، هاد اللامات ديال سي شارب ولا سي. صافي، دابا فهمتوا شنو درنا هنا هادي. دونك بحال دابا نعطيكم اكزومبل، دابا دخل باغ اكزومبل هنايا السوم توتال اللي خصو يخلص هي 200 باغ اكزومبل 250 درهم، ياك 250 درهم باغ اكزومبل خصو يخلص. السوم كليون وعطاني 300 درهم، دونك الغيست اللي خصني ولا عطاني باغ اكزومبل 400 درهم، الغيست اللي خصني نرجع ليه هي 400 ناقص 250، ولا عطاني 500 درهم، هي 500 ناقص 250 هي 250 درهم. 250 درهم لقيت دونك هاد 250 درهم كبر من 200 درهم، غندير في واحد الفاريابل ايكالا 250 مقسومه على 200 ديفيزيون اونتيير، يعني عطاني واحد، انا خصني نرجع ليه بيي واحد ديال 200 درهم، وندير الغيست ايكالا غيست ناقص واحد فوا 200، يعني 250 ناقص 200، بيسكو عطيتو 200 بقات 50 درهم غتبقى هنا. وغنرجع عاوتاني غندوز للفئه اللي تحت من 200 درهم، هي فئه الاوراق ديال 100 درهم، وغندير نفس الحاجه دابا غادي تولي تعاود. غنكوبي هذا باش ما نضيعش الوقت، وغنكوليه وبلاصه 200 دابا غندير الفئه ديال 100 درهم، 100 درهم، 100 درهم. ومن بعد الفئه ديال 100 درهم هنا بيان سور غنكتب 100. بعد الفئه ديال 100 درهم تجي الفئه ديال 50 درهم، ياك الفئه ديال 50 درهم ديال الاوراق غنقسم على 50 درهم، هنا غندير 50 درهم، وهنا بيان سور 50 درهم. نفس الحاجه من بعد الفئه ديال 50 درهم ديال الاوراق تجي الفئه ديال 20 درهم، دونك الفئه ديال 20 درهم، دونك 20 بيان سور 20 هنا 20
من بعد الفئه ديال 20 درهم غتجي الفئه ديال 10 دراهم. دونك 10 دراهم غنعتبروها بياس ياك. دونك كوبي، دونك 10 دراهم، هنا 10 دراهم، غنقول لي هنا 10 دراهم، نقول لي هنا بياس لان بياسات 10 دراهم بياسه، وغندير هنا 10 دراهم كالعاده. دونك مورا 10 دراهم كاينه 5 دراهم، وغنبقاو كونتيني بحال هكا. دوك راه فهمتوا لو برانسيپ، راه صافي. دونك كاين 5 دراهم بيان سور، 5 5 5. دونك مورا 5 دراهم غتجي عندنا الفئه ديال لي بياس ديال 2 دراهم، 2 دراهم، 2 دراهم. مورا لي بياس ديال 2 دراهم غتجي الفئه ديال درهم، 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 هنايا درهم، هنا درهم. بيان سور هنا باش يكون داكشي صحيح ما يخرج ليا حتى ايرور، نقدر ندير هنا فلوت. راه وقع لي شي ايرور غندير فلوت الكاستيك، خلي دابا ما ندير والو. هنا غيس غيكون خصو يكون غيال، ماشي مشكل، خليها بحال هكا. دابا شنو غيجي عندنا؟ غيجيو عندنا لي بياس دابا ديال السنتيم ماشي ان درهم. دونك خصني كاين 50 سنتيم. دونك ها هي، دونك بياس ديال 0.5 وديال 4 دريال باغ اكزومبل، وديال 2 ريال، وهنا نقدر باغ اكزومبل سنتيم، هادي سنتيم باغ اكزومبل. غنحبس حد جوج وراء الفاصله، دونك سنتيم. دونك باغ اكزومبل 5 سنتيم. تري بيان. هنا اش غادي ندير؟ دونك غندير نفس الحاجه. دونك هنا قلنا اللي موراها هي 0.50 ياك، 0.50. تري بيان. دابا هنا ديفيزيون غنقسموها على 0.50. تري بيان. هنا غنقولوا نقدروا نكتبوا 0.50 درهم ولا نكتبوا 50 سنتيم، بجوج صحاح. هنا غنديرو مضروبه في 0.50. لاحظتوا بحال ليكزارسيس فيه غير الاعاده بزاف، لان خصك دير لي بياس كاملين. هنا مورا 0.20 ياك. هنا تري بيان، تري بيان، تري بيان، تري بيان. راه كاين شي ايرور في الكاس من بعد راه غادي نبقى ندوز الشباب. هنا من بعد شنو جات؟ لازم نحبسو في 10. هنا 10 10 10. باغ اكزومبل نحبسو في 5 سنتيم قلناك، دونك 0.05. تري بيان. هنا غنديرو 5 سنتيم. تري بيان، مزيان. دونك هنا جو كخوا سايي هادشي مزيان، نسيبريميو هادشي. تري بيان. دونك هنا مزيان. دونك نورمالمون جو كخوا هادشي صحيح. غنتيستيه كل مره تنافيشي مزيان. جو كخوا صحيح هادشي. دونك هاد الايماعات ديما ندير بها، ما خدمتش بها. تري بيان. نشوف هادشي واش صحيح ولا عندي شي ايرور. دونك اونتري، ندخلوا لي دوني. لازم ندخل لي جو سي با 35 درهم باغ اكزومبل، 70 درهم، 100 درهم، 155 درهم، 133 درهم. وغنسالي ليه بزيرو، غنشوف داكشي واش غيطلع صحيح. دونك هنا لو مونطون غنقول ليه دابا 493. شحال غندخل ليه انا؟ غندخل ليه باغ اكزومبل غنعطيه 1000 درهم، 600 درهم، ندير 800 درهم. شوف شحال يرد ليا. دونك 800 درهم. بسم الله، شوف هادشي واش صحيح. دونك قال خصو يرد ليا 307 درهم. 800 ناقص 493 هي 307 صحيحه.
شحال فيها 200 درهم و100 هي 300، 5 و2 هي صحيحه هي 7. نعطي شي حاجه فيها الفاصله الشباب. دونك غندخل ليه باغ اكزومبل 30 40 50 33 فاصلة باغ اكزومبل 10. شوف هادشي واش غيخرج صحيح. نحط ليه زيرو. هنا لو مونطون 303.6 غنقول ليه دخلت ليه باغ اكزومبل 150 درهم. 150 درهم شوف تخرج ليا صحيحه. بسم الله. دونك هنا اول حاجه جوج خصو يرجع لي 44 46.4. دونك عندك هي شو صحيحه 150 هي هذيك 46.4. نو خصني ناخذ غير جوج فاصله. خصني ندير في برينت كما قلت لكم فلوت نديرها فاصله جوج باش ياخذ غير جوج وراء الفاصله. ما علينا. دو بي ديال 20 هي 40. ان بياس ديال 5 هي 45. اون بياس ديال درهم هي 46. و دو بياس ديال 20 سنس هي هذيك. دونك تري بيان. دونك ليكزارسيس ساليناه صحيح. وغادي نحبس هنا وغادي ندوز فيديو اخرى ليكزارسيس سويفون.